المضمضه مثلا بيقول لك بالشاي الاخضر او شاي اخضر، دي حاجات صحيه ولا ولا دي مضره برضه؟ لا لا، انا ما انصحش بالحكايه دي خالص الحقيقه. ما انا تنصحش زي بيها؟ انصح ان الناس تشرب سوائل دافيه، حلبه وقرفه وينسون ونعناع، ناخد مالتي فيتامينز في صوره فيتامين سي اه وخضروات كتير، والاكل بتاعنا يبقى صحي ووجبه متوازنه. ايوه. كلمه متوازنه دي يعني فيها نسبه بروتين ونسبه كربوهيدرات ونسبه فاتس قليله، والكربوهيدرات قليله عشان ما نتخنش، لكن البروتين يبقى كويس. مش فيش حاجه اسمها ان ايه يقول لك ده البروتين النباتي بس يغني، لا، البروتين الحيواني مهم. مهم جدا. مهم طبعا، مهم. طب البروتين الحيواني مهم. أيوة. ومهم المالتي فيتامينز والاملاح، مهم الكلام ده قوي. هل ممكن هل بتنصح بان انا يعني الانسان يعني ياخد مالتي فيتامين من تابلت او كذا، ولا يعني مكمل غذائي؟ الشعوب المتقدمه مقسومه نصين. نص بيتغذى كويس وبياخد تغذيه كويسه وخضار وفواكه مع اللحوم والحاجات دي، ونص بياخد حبايه الايه الفيتامين اللي المالتي ويريح دماغه يعني، ويريح دماغه من القصه دي. في نص الشعب كده ونص الشعب كده. لكن ده ماشي وده ماشي؟ لا، انا بفضل الناتشرال اللي هو الطبيعي بتاع ربنا. ربنا خلقه كده، ده جميل. طب دلوقتي في الشتاء ليه بيكتر قوي موضوع الجيوب الانفيه؟ يعني معظمنا يجي يعمل مناخيره كده بص هي مقفوله على طول، وناس تجي لها صداع، وناس علاجها هل يعني ازاي احمي نفسي من الجيوب الانفيه؟ وهل في بعض الحاجات النقط والحاجات دي اللي بتفتح الحاجات دي هل مستحبه ولا مش مستحبه؟ لا، هو في الشتاء عموما الجو ابرد شويه، فالمناخير بتنكتب اكتر، العرضه للفيروسات اكتر، ففي قابليه اكتر لدور البرد او الانسداد. ايوه. نقط الانف اللي بتقلل الاحتقان ما بنفضلهاش. ليه؟ الا اكتر من لما نكون عندنا برد جامد ومش قادر يتنفس بقى وشكله يعني بقى مش لطيف، فبياخد ايه نقط النقط مش هقول اساميها يعني، اللي بتتباع اوتو سيدي على كاونتر بتاع الصيدليه، يحطها عند اللزوم، مش اكتر من 3 4 ايام عشان ما يتعودش عليها. لانها بتعمل ريباوند افكت اللي هو فعل معاكس بعد كده. يعني ازاي هو بيقلل الاحتقان فتفتح، بعد 4 ساعات مفعولها يروح، تقلل الاحتقان تروح قافله تاني، ترجع تاني، وهكذا. هيتعود عليها بقى. المره دي بيستعمل نقطتين، بعد اسبوع تستعمل 3 نقط، بعد اسبوع كمان 3 4 نقط زياده، عشان يخلص بقى لحد ما يحط الازازه كلها. بعد كده يستعمل كل يوم ازازه. لا، وبنرجع للعمليات لو اهمل بقى. طب دي ممكن يكون بتيجي مثلا حد عنده مثلا في اللحميه بقى ايه ورا اللحميه يعني؟ اسباب انسداد الانف متعدده. في بقى يا اما الحاجز الانفي اللي قاسم الانف نصين معوج يمين او شمال، وده سبب شائع، لكن ده موجود عند 85% من الناس، اللي هي ان العظمه اللي في النص مش ستريت مايله قوي كده، مايله بسيط، دي عند 85% من الناس. بنتدخل جراحيا نصلح الحاجز الانفي ده في 2-3% بس اللي عنده انسداد شديد، يعني معوج قوي كده قوي. ساعات الاعوجاج ده ياخد معانا المناخير كلها برضو معوجه من بره كلها، مكسوره. دي حضرتك بتعمل ايه بقى؟ العظمه نفسها بنصلح الحاجز الانفي من الداخل، وبنصلح الانف من تجميل الانف من الخارج، فيبقى اسمه تجميل الانف الوظيفي. ايوه، اللي هو اصلاح تجميل الانف الوظيفي، اللي هو احنا عملنا تصليح الحاجز الانفي، وده دكتور الانف واذن بيعمله. وتجميل الانف من بره بان احنا نرجع المناخير للنص تاني، وده دكتور التجميل كان بيعمله. طيب. اصبح في تخصص جديد اسمه تجميل الانف الوظيفي. دكاتره انف ده مين اللي بيعمله بقى يا دكتور؟ دكاتره انف واذن في جامعه عين شمس، عندنا وحده كده اسمها تجميل الانف الوظيفي. تجميل الانف الوظيفي. لان اللي حصل ان زي ما بقول لحضرتك كده، كان دكاتره انف واذن يصلحوا من جوه، ودكتور التجميل يصلح من بره. بتاع التجميل ما يعرفش يصلح من جوه، وبتاع الانف واذن ما يعرفش يصلح من بره. فكان لازم الاثنين يتجمعوا. فلما بيحصل كده يبقى الحكايه دي في حته واقعه بين التخصصين. ايوه. فدكاتره انف واذن اللي مهتمين بالنقطه دي تعلموا تجميل الانف خارج مصر طبعا، وعملنا وحده عندنا اسمها تجميل الانف الوظيفي. فبقى دكتور الانف والاذن هو اللي بيشتغل تجميل الانف دلوقتي، يقدر يشتغل تجميل الانف من بره، بحيث انه يشتغل من جوه. دي شغلته من سنين طويله. وتعلم تجميل الانف بعد ما خد الدكتوراه، خلاص بيبقى بعد كده يشتغل الاثنين مع بعض. يقدر يعمل ده. اسمه تجميل الانف الوظيفي، ترم مهم قوي. طب ايه حكايه المنظار بتاع اللي هو الجيوب الانفيه؟ الجيوب الانفيه يا دكتور، ازاي يعني الواحد جيوب انفيه ممكن نعمل له منظار؟
المنظار ده لما بتيجي في العياده تكشف عند الدكتور بيوريك بمنظار كده على شاشه كده قدامك، ويوريك الانف من جوه، ويوريك منظر الانف عامل ازاي، ويوريك اللحميات، ويوريك الغضاريف المتضخمه، ويوريك كل حاجه. بالمنظار ده تشخيصي. ده التشخيصي. بنعمل بقى العمليات بالمنظار ده نفسه على الكاميرا كده قدامنا كده برضو واحنا شايفين بالمنظار. طب التشخيصي ده بيحتاج تخدير؟ لا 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 لا، في العياده بمخدر موضعي، حتى ساعات من غير مخدر العيان بيساعد عادي بيستحمله عادي. وبنحط العدسات في حاجه راس فورمالين كده عشان تتعقم. وبعد يعني تلاقي في بتاع قرص فورمالين، الفورمالين ده بيعقم، اللي هو الفورمالدهايد اقوى حاجه بتعقم الالات يعني. ويشوف الحاجه بنفسه، ان مثلا اذا كان عنده لحميه، عنده ويبان في الشاشه قدام المريض. مقفول ونعمل اشعه مقطعيه بعد كده تبين الامور اكتر، ونخش نشيل الكلام ده بقى بالمنظار. كان من 30 سنه و40 سنه المناظير دي طلعت في امريكا سنه 85، والحمد لله وصلت مصر سنه 89، ما فيش 3 سنين كانت وصلت مصر. وبدانا نشتغل عليها من سنه 90 لحد النهارده. فالمناظير دي يعني رساله الدكتوراه بتاعتي كانت على مناظير الجيوب الانفيه سنه 90 دخلت مصر. يعني ديفيد كينيدي ده اللي هو نزل اول بيبر قويه سنه 85، وزين رايح 87. الناس دول نزلوا البيبرز دي سنه 85 87. 89 كانت في مصر المناظير، واشتغلنا بيها وجبنا المناظير. حلو جدا. ايه موضوع اللسان المزمار ده يا دكتور، وازاي؟ لا هو انت حضرتك لسان المزمار دي خطأ شائع برضه. المصريين يظنون، عشان دايما هو ده الخطأ الشائع دايما بيقولوه كده يعني. لا، ما انا اقول لحضرتك عايزين نصححه بقى. لا، اللهاء اللي في سقف الحلق لما نفتح فم العيان وبتاع مدلدله دي اسمها اللهاء، يوفيولا. لسان المزمار ده اللي هو الغطا اللي فوق الحنجره تحت شويه. يعني هنا لسان المزمار هنا عالي هنا، لكن هنا الحنجره تحت دوت الصندوق ده فيه لسان مزمار تحت شويه. لسان المزمار ده تحت تنتفخ دي ناحيه الحنجره، اللي بتنتفخ دي ده اللهاء، اسمها اللهاء يوفيولا، لهاء. مش لسان المزمار. يظن خطأ ان هي لسان المزمار، ودي لما بتنتفخ قوي مع اللوز الضخم قوي العيان يشخر ويتخنق اثناء النوم ساعات كمان. فتلاقي العيان يقول لك انا بشخر. طب اسباب الشخير بقى؟ اسباب الشخير متعدده، من ضمنه حكايه اللوز الضخمه او اللحميه الضخمه او اللهاء الضخمه. يعني اللوز الضخمه او اللحميه الضخمه او اللهاء الضخمه. اللسان الكبير قوي في الناس التخان قوي تلاقي عندهم هنا دخان قوي هنا فظيع. اللي زي مثلا رحمه الله عليه صلاح جاهين مثلا، ده بيتخنق وهو نايم. زي المهندس حسب الله الكفراوي عليه رحمه الله برضه، تحس انه من هنا الحته دي تخينه قوي، ده غصب عنه يا حبيب قلبي بيتخنق وهو نايم. وليه عمليه؟ بس يشخر، بس ليه يتخنق دي ليها عمليه؟ لها عمليات بس يبقى حسب الوزن العيان الاول، نخليه ينزل وزنه الاول ونظبط ضغطه والسكر وكده، لان العيان ده غالبا بيبقى ضغطه عالي غالبا. فالاختناق ده يحصل من اللوز الكبيره ضخمه، لهاء طويله، لسان كبير، حاجز انفي معوج، لحميات في الانف، كل ده يعمل شخير واختناق. يعني حاجات في الانف وحاجات في الحلق والزور. يعني الشخير بيبقى ناتج ممكن عن اللحميه او الجيوب الانفيه او التخن او اللهاء ديت، هو ده الاسباب اللي ممكن، او الحاجز الانفي او اللحميات او اللحميات في الانف او وظائف. اما ليه لما يقول لك واحد اصل كان ده بذل مجهود قوي وتعبان قوي ونام فبدا يشخر ونايم، هل ده فيه علاقه برضه؟ طبعا ليه علاقه. التعب قوي ده بقى ان التون بتاع العضلات ريح قوي من كتر التعب. لان بيقول لك واحد تعبان قوي بذل مجهود قوي فبينام. يعني كنت مثلا يبقى فيه سفر ولا حاجه، وناس كتير من ايام لما كنا بنسافر وبنبني وبنعمل حاجات كده وبتاع، تلاقي ناس نامت جنب ونامت تشخر جامد، لان مجهد قوي فنام قوي، نام دخل في نوم عميق. وبالتالي التون بتاع العضلات ريح فيحصل له شخير كده. التون احنا دلوقتي عندنا عضلات التون ده اللي انت تمسك عضلات تلاقيها ناشفه شويه. الطفل الصغير تلاقيها جيلي. والعجوز تلاقيها، الست العجوز او الراجل العجوز تلاقيه بقت برضه طريه وجيلي. التون بتاع الشباب ده مع السن بيقل، اللي هو شده العضلات دي. الشده دي في البلعوم واللسان المزمار واللهاء والحاجات دي بيرهرطوا عشان كده تلاقي مثلا 50% من الناس فوق سن ال60 يشخروا، فوق سن 50% نص على اساس ان الحاجات دي العضلات دي او الحاجات الشده دي بتريح، ريحت التون بتاع العضلات بيريح. ومثلا 60% طب دي ليها رياضه او حاجه يعملها لا هم بيلعبوا رياضه ينزلوا وزنهم، لو صحته كويسه والحكايه دي مزعجه بالنسبه له بتعمل له اختلاق بنعمل لها عمليات يعني حسب بنقيم العين على بعضه. ايوه طب هل يعني كتير من الزملاء واصحابنا وناس تقول لنا اللي لما حد بياخد مضادات حيويه كتير للمعده او كذا بيظهر عنده
فطريات في الحلق واللسان والحاجات دي اللي يعني اللي هي مونيليا. بيطلق عليها الكانديدا مونيليا او الكانديدا او الكانديدا. يعني يعني ازاي نحافظ على ده؟ يعني هل شرط ان لازم لما حد ياخد مضادات ياخد حيويه اي حاجه، ياخد كورتيزونات كتير، ياخد مضادات حيويه كتير، مناعته تضعف، ان عنده مثلا سيستميك لوبس، مرض امراض المناعه والحاجات اللي زي كده، عنده لا قدر الله حاجات مش كويسه، اورام او حاجات كده، سكره متلخبط خالص، والسكر التراكمي 10 و11 و12، اهمل في حق نفسه. السكر التراكمي ده المفروض يبقى 5.6 من 10، 5 ونص، 6 يبقى ايه، 6 ونص ما نزعلش، 7 نبدا نزعل، 10 ده يبقى بيهزر، يبقى مزعج بالنسبه لنا جدا طبعا. فالسكر التراكمي لازم يبقى مظبوط معقول. هل ممكن الواحد يقيس السكر بتاعه ويلاقيه؟ ساعات ناس كتير تقيس السكر بتاعها العادي تلاقيه كويس، يعني مش عالي، بس لما يجي يعمل السكر التراكمي يلاقيه عالي. ما هو لما بيروح للدكتور عشان يقيس السكر هو عاوز يطلع ما عندوش سكر عشان يريح نفسه نفسيا. فقبل ما يروح يعمل التحرير اخر 3 4 ايام تلاقيه مظبط نفسه، اخر 3 4 ايام الراجل ملتزم جدا، فيطلع السكر 126. يعرف فعلا والله ما قصرت. يعني طبعا بتضحك على نفسك يعني. طب الايديال بتاع السكر الواحد الطبيعي، الانسان العادي الطبيعي لا، الصايم من 80 ل 110، اللي بعد الاكل لحد كده. اللي بعد الاكل بساعتين المفروض انه بيعلى بعد الاكل بساعه، يوصل ل 200 و300 وكلام من ده، بس بيرجع بسرعه بعد ساعتين، يبقى البنكرياس اشتغل فكسر السكر. فلو واحد بياكل سكريات كتير والبنكرياس بتاعه مش شغال قوي السكر هيعلى، يبقى ده عنده سكر. بس الصايم من 80 ل 110 وبعد ساعتين بعد الاكل بساعتين برضه لحد ال 110 120. لو فوق ال 140 بنبدا نقلق، بس الفكره ان اللي بعد الاكل بساعتين ده بيفضح المريض اللي هو سكره بوردر لاين. اللي هو يقول لك ايه ده انا صايم معقول، والصايم ده برضه فوق ال 100 و126 و125 و124 ولحد ده يبقى ده الراجل ده يشك فيه، نبدا نعمل له تراكمي هتلاقيه 5.8 من 10. ده السكر اكتشف بدري. في ناس بقى بيجي لك السكر مثلا اكتشف هو 9 و10، السكر اكتشف هو مثلا سكره بالصدفه اتعمل ب 500 و600، ده جايب الناس دي بتبقاش واخده بالها من نفسها خالص. ما بيقيس السكر ولا حاجه وحاسس انه طبيعي لا، يقول لك انا ماشي كويس والحال ماشي.